عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. واش يا جدو، واش تحكي لنا اليوم؟ الشمس. اليوم انا خرجنا شوية، نخرجنا نتبحروا شوية، الحالة راه beau temps، راه مشمشة الحالة، نضربو دورة نروح نشوفوا الحفلة تاعهم لتحت. ماشي في دار يا طالب لا كان دواء، راني واصل للمحال. ايوه ايوه. Des fois قلبي حن وحده يطرى، من داك يجنن وانا في يسرى فلو. شنو هذا الطريق يا زيد؟ هذه la carrière François، هذه كيما la Rambla هنا الغاشي. صح، باش يفهموها les Algériens واش تقول لهم؟ واش نقول لهم؟ طريق مفتوحة كيما نقولوا، واش حاب نقول لك انا، صح شهادة ولا فهم كيف، بلاصة publique ما كاش طوموبيلات. نعم. فيها غير الغاشي، غير الغاشي، غاشي طالع هابط وخلاص امشي. راح اللي راح، تعمقوا الجراح، ماتوا الفراح معاك انت، يا عشقك من قلبي طاح طاح، يا قتالة الارواح، الغيام غطى والصاح، توفات الامنية في طريقنا، دارونا كامين وبنوا حائط برلين، ويخلصها القلب المسكين. في طريقنا دارونا كامين وبنوا حائط برلين، ويخلصها.